المتسابق زامل سليمان الباران. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى اللجنة الموقرة سيد غزوان الغالي، وعليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى الإمام السجاد عليه السلام. السلام الله عليه. أقول يا زين، يا زين العباد ويلم حير الناس. يا زين العباد ويلم حير الناس، يلدف نيتهم جرناس صف جرناس. يا السجاد خو ما تعبك عباس، ثلاث قبور عنده ومشى ويانا الراس. يا السجاد خو ما تعبك عباس، ثلاث قبور عنده ومشى ويانا الراس. هالي يدفن غالي ولا يتحمل، هالي يدفن غالي ولا يتحمل، وانت تدافنهم 70 اللي يدفن غالي ولا يتحمل. عافية. الإمام العباس عليه السلام. سلام الله عليه. أقول الشمر كان أشجع الفرسان وما حد قدر يوصل ليه، بس لما دخل عباس تيه راسه من رجليه، قال ايش ورطاني اليوم هذا حيدر مربيه. كان حيدر رد فقارة، حيدر رد فقارة. سيدة زينب سلام الله عليه. أقول مثل خوف الحسين عليك، مثل خوف الحسين عليك، هيك بشيعتك خوفه، شو موديك لأرض الشام، شو تعرفين بظروفه، فدوة تروح قاع الشام ووياها تروح جدمك الكوفة، قبرك عندنا بيت الله نجم الشاية ونطوفه. ها السبعة بقبر يزيد اشمرهن، ها السبعة بقبر يزيد اشمرهن، ما شامرهن عالشيطان، السبعة بقبر يزيد اشمرهن. وإلى علي الأكبر عليه السلام. سلام الله عليه. أقول دخل مغضب، دخل مغضب هذاك البي شبه جده، دخل مغضب هذاك البي شبه جده، حسين وقال له يا زلمة لي رده، حسين وقال له يا زلمة لي رده، والدولة بن غانم حسبوا نده، سحب سيفه علي وبرقبته حده، والدولة بن غانم حسبوا نده، سحب سيفه علي وبرقبته حده، وبس من حرد ما مش راسه، من حرد ما مش راسه. عافية. سنت. جزاك الله خير. أحسنت يا زامل.